السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم معنا في نوفيل فيديو اوتوكاد. لا ديرنيير فوا تعلمنا كيفاش نديرو لي كفيتور دون ان بلون. في لا فيديو تاع اليوم راح نتعلمو كيفاش نديرو لي كوطاسيون. بون لا بروميير دي شوز نروح هنايا انوتي. انوتي نشوف هنايا نلقى لي تيب دو كوطاسيون اللي عندي باغ اكزومبل كوط اكستيريور، عندي كوط انتيريور. اذا هاد لي تيب اللي عندي ما يتوالموش مع لي شال و بيان ما عجبونيش ولا je vais créer un autre type اللي يتوالم مع لو بلون ديالي واللي انا نجيريه كيما نحب. دوك نروح هنايا جيري لي ستيل دو كود، جو كليك ابري هنايا نخير نوفو نسميه هنايا باغ اكزومبل كود 01 باش نعرفو. ندير كونتينيي، جوست ندير كونتينيي يعطيني هنايا هنايا لي ريغلاج، لا بوط دو ريغلاج هادي وين نريغلي فيها كاع ستادير كاع لي لين ولا لو ستيل ديكريتور ولا اللي عندي. بور لو مومون انايا ما على باليش هاد لو ستيل كيفاش راح يخرج في لو بلون. دونك بور لو مومون واش ندير اوكي ونروح نسيي هنايا في لو بلون ونشوف كيفاش راهم. دوك نجي هنايا لينيير، ابري نقول لكم علاش لينيير. عندي بلوزيور هنا، عندي لينيير، اليني، اونغولير، كل وحده وين نسحقها. دوك ندير لينيير، جو كليك ابري نخير لي دو بوين اللي راح نحسب لا ديستونس بيناتهم. هنا جو كليك بوتون غوش، نزيد نجي دوزيام بوين، جو كليك هايليك. فوالا لي كوطاسيون تاعي اوكي. باغ اكزومبل هنايا واش راني حاب ندير، هاد لو تيب هذا راني حاب نديرلو نصغر في الكتيبه، نبدلها لا كولور، نبدل هادو نديرهم دي فلاش. دوك واش ندير، نجي هنايا كود ستيل هنايا في هاد لا فلاش صغيره، جو كليك ابري نخير هادي اللي خدمتها دوكا لو ستيل هذا جديد كود 1، نجي ندير موديفي، جو كليك موديفي ويعطيني هاد لا بوط دو ريغلاج وين نقدر نموديفي. دوك في لا لين هادي باغ اكزومبل واش نقدر نبدل هنايا، نقدر نبدل لا كولور فيغ. لافونتاج سي كو اشاك فوا ندير دي موديفيكاسيون نقدر نشوفهم في هاد لو ديسان هذا هكذا. هنايا باغ اكزومبل تيب دو لين كونتينيو ديسكونتينيو، هنايا لا كولور هادي هاد لي لين، هنايا كنسيليكسيوني هاد لي دو كاز يروحوا لي هاد لي دو لين تاوعي. دوك نخليهم ولو كان دي سيليكسيوني هادو يعطيني هاد لي لين اللي راكم تشوفوا فيها هامليك، هاد لا لين وهاد لا لين. هاد لي لين كيفاش نجيري لي ديستونس تاعهم منا. باغ اكزومبل هنا ديكالاج دو لوريجين، باغ اكزومبل لي كوطاسيون تاعي بديتها من هنايا حتى لهنا، من هاد لو بوين حتى لهاد لو بوين وطلعت. دوك هنايا يعطيني لا ديستونس هادي اللي ديكالي بها. باغ اكزومبل لو كندير 1 اوكي راهو ديكالا ب 1 متر. لو كندير 0.5 هايليك 0.5 ندير 0.2 هايليك 0.2. هذه هي لا ديستونس اللي يعني نديكالي بها. وهاد لا ديستونس دوزيام سي كوا، سي هاد لا ديستونس فوقانيه باغ اكزومبل ندير 0.5 يعطيني 0.5 منا. دوك انا دو بريفيرونس هاد لي لين ما نسحقهمش نحيهم ديريكتوم. الوغ واش عندي الحاجه دوزيام، عندي سيمبول لي فلاش. نجي هنايا نحب نموديفي هاد لي فلاش، هاد وين كاين هاد لي هنايا نخير باغ اكزومبل فلاش فيرمي بلان. فوالا نشوف كيفاش تبدلوها مليك. عندي ندير اوبليك يعني ونموديفي كيما نحب. هنايا لا طاي دي فلاش دو لا فلاش، شوف كي نصغر فيها باغ اكزومبل 0.1 وجو كليك اوكي نشوف كيفاش صغرت. هنا ندير 0.6 اوكي نشوف كيفاش راهم يكبروا لي فلاش هادو. نعاود نرجعها 0.1. هنايا نعاود نروح تكست هنايا واش نبدل هنايا في تكست، نبدل لو ستيل دو تكست ولا لا طاي ديالو. باغ اكزومبل هنايا لا كولور هكذا راني بدلت لا كولور. هنايا لا طاي تاعو 0.15 نشوف كيفاش صغرت هايليك. هنايا اسك لا بوزيسيون دو تكست تكون في السونتر ولا او دوسو،
هنا شوف كيفاش نديرها هكذا au dessous تجي من التحت هنا par exemple نديرها au dessus من الفوق هنايا اسك alignement de texte horizontal هنايا لا ندير aligné par rapport à la ligne de code فوالا نروح ندير اوكي ونشوف لي ريغلاج هادو كيفاش ولاو هاي ليك فوالا لي كوطاسيون تاعي جدد نعاود نروح نزيد نبدل هنايا نديرها سونطري هكذا اوكي كيما راكم تشوفوا هنايا راني نشوف بلي لاكوت هاد لي لين هادو راهم خشان وعلاش باسكو لو كالك اللي راني نخدم به خشان دوك واش ندير نجي هنايا نقص فيها 0.15 ايش دوكا كي نجي نخدم قبل ما نخدم نقص هنايا في لو كالك ندير 0.18 ونروح نخدم لي كوطاسيون تاعي نورمال انوتي ونبدا نخدم نجي لينيير نحكم هاد لو بوين حتى لهاد لو بوين هكذا نطلع حتى لهنا دوك باش ماشي اشاك فوا انا راح نكمل راح ندير دي كوطاسيون لينيير من هاد لو بوين حتى لهاد لو بوين دوك اشاك فوا نروح من لو بوين اللي بديت فيه ونكمل كاين واحد لوبسيون يسموها كونتينيي تكمل لي لو بوين اللي حبست فيه يكمل لي منه دوك كي ندير كونتينيي شوف يعطيني من هاد لو بوين يبدا يحسب لي فوالا ندير ايشاب دوك نسيوها منا باغ اكزومبل لينيير منا حتى لهنا هاي ليك وندير كونتينيي يعطيني حتى لهنا لي بوطو تاعي هكذا ويكمل اشاك فوا يكمل هنا هكذا نزيد نحسب باغ اكزومبل لي زوفرتور تاوعي لينيير منا حتى لهنا كونتينيي ويبدا نعطيلو لي ديستانس تاوعي هكذا باغ اكزومبل حبيت نحكم كوطاسيون من الاول حتى الاخر ديبي حتى لا فان فوالا هاك ونطلعها كي نحب نطلع ولا نهبط كوطاسيون واش ندير جو سيليكسيون نحكم هاد لو بوين تاع الطرف فوالا ها نطلعها وين نحبها حبيت نهبطها هنايا هادي لا ميم شوز هادي لا ميم شوز هادو حبيت نهبطهم كامل واش ندير je sélectionne là وندير déplacer ونهبطهم mais لازم نهبطهم sur un point sur une ligne droite فوالا هادي حبيت نهبطها شويه باغ اكزومبل هاي فوالا في هاد لو كوتي عندي كوطاسيون باغ اكزومبل وين حبيت نخدم كوطاسيون تكون مايله لا كوت اللي راح نخدم بها حبيت نقيس اونتر هاد لو بوين كي نجي انوتي هنايا وندير لينيير ونحسب اونتر هاد لي دو بوين ما يعطينيش لي دو بوين هادو ديريكتومون شوفوا واش يعطيني سوا هكذا سوا هكذا دونك وانا هادو ما نسحقهمش دونك واش ندير عندي واحد لوبسيون اسمها اليني جو كليك نجي نحكم لو بروميير بوين نزيد نحكم لو دوزيام بوين فوالا يعطيني لا ديستانس تاعي اللي راني حابها باغ اكزومبل عندي ان اونغل هذا راني حاب نقيس شحال لونغل هذا شحال فيه نجي هنايا اونغولار جو كليك après je sélectionne la première droite ou là je sélectionne la deuxième bon هذه la première هذه la deuxième يعطيني l'angle ديالي شحال فيه فوالا هاك 90 واش عندي تاني longueur d'arc par exemple عندي ان arc هكذا حبيت نقيس la longueur ديالو هاك يعطيني directement 1,29 avec et ainsi de suite bon pour la vidéo تاع اليوم normalement c'est bon peut-être comme عفايس كيما نقولوا l'essentiel باش ديروا des cotations et tout
اذا ما فهمتوش نيمبورط عفسه ولا خلوها لي في ان كومونتير هكذا باش نقدر نزيد ناميليوري. ويوغا ان شاء الله دوطخ كور على لي كوطاسيون، على بالي بلي كاين عفايس بزاف ما راحش تفهموهم ولا مي او فير ا ميزور تقدروا تاميليوري ان شاء الله. يعطيكم الصحه، ميرسي بوكو، سلام عليكم.